الشارقة حيث الدقائق الأولى هي في فرصة لقراءة كرة في الوسط، والحكم لم يعني عن شيء. مرتد خاطف الى المنتخب المغربي، لكن سرعان ما كيرجعوا العناصر ديال المنتخب الجورجي. الحكم اضطر انه يوقف اللقاء لان احد مبكرا اوناحي، لكن يقول الحكم هناك والى بغتيه منذ الانطلاقه، وهذا الشيء اللي بغينا. هدف فعلا النصيري، اكيد هذا الهدف غيعطي ثقة اكبر للمنتخب المغربي، وكذلك اللاعب النصيري الذي مر بفترة فراغ جعلته يشك في امكانياته، وكان حتى المدرب وليد قال هذا ولدنا يجب ان نعطيه الدعم. التركي يحيى جبران مع ديال اللعابه كانوا دايرين به مراقبين، يعني مراقبة كض لانهم لوديغو.